أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده ونلك في النوائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه وأولي كلما رميت متقاضيا في الله ويعد الله لي ولي الله ليعدوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وبولايتك يا لي أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر الله أكبر. أنا من شر أعدائك بريء الله الصمد بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا لي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الولي يا مظهر العجائب يا مرتضى لي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهرك يا قهار يا ذا البطش الشديد أنت القاهر الجبار المهلك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غياث المستغيثين أغثني يا راحم المساكين ارحمني يا لي أدركني. اللهم صل على محمد وآل محمد. صدق الله العلي العظيم.